ما خلت إله إلا سلط له هاي. أصدقائي، أنا بعتبر حالي حالياً دخلت الصين. لما حكيت هاي الجملة كنت مقتنع فيها 100%. بعد أكثر من 3 مدن مليانة أبراج، قطارات، شاشات وتكنولوجيا، وصلت سوتشو وشفت القنوات والبيوت القديمة، فحكيت لحالي هاي هي الصين اللي كنت أدور عليها. إذا بدك تختصر العالم كله تعال على الصين. لكن لما رجعت وشفت اللي صورته اكتشفت إنه الجملة فيها مشكلة. مين حكى إنه الصين الحقيقية لازم تكون قديمة؟ وهل سوتشو فعلا مدينة عايشة بتاريخها ولا مجرد صورة سياحية جميلة إحنا بنحب نصدقها؟ رهيبة المدينة. هاي أجواعي، أنا هيك دخلت الصين. كان معي يومين قبل ما أغادر هاي المدينة، وخطتي كانت بسيطة: أترك الشارع السياحي، أدخل بين الأزقة وأركب القارب بالليل. شوف أصدقائي، أنا دخلت بين الزقاق. هاي المدينة كلها زقاق زي هيك. لكن تقريباً ولا إشي مشي زي ما كنت متخيل. والمفارقة إني وأنا جاي أدور على الصين القديمة، أول إشي استقبلني كان الصين الحديثة بطريقتها الخاصة. خليني أورجيك الفندق اللي استأجرته في مدينة سوشو. يا إخوان عجيب، هذا يمكن من أفضل الفنادق اللي استأجرتها بحياتي، طبعا كله بالغلط والله. خليني أورجيكم. شوف، أول شيء هون الحمام، الله يعزكم، شاور عادي مع حمام. هون في مغسلة، خزانة ملابس مع مناشف. شوفوا هون، هذا التخت الرئيسي، والتخت الرئيسي هلا بحكي لكم ليش التخت الرئيسي. هون في قعدة الشاي الصينية. خليني أورجيكم هاي الستاير بتشتغل بالكهرباء. رهيب. شوفوا من هون، شوف كيف تفتحها من هون. واو. عجيب، حياة الأغنياء والله، مش متعود عليها. المهم الفكرة إنه الغرفة ما خلصت. أنا هون صارت الصدمة عندي، طلع في طابق ثاني كامل تابع للغرفة. شوفوا، مش طبيعي. والله عجيب. شوف القعدة هون، واو رهيب. في غرفة نوم تانية أتوقع الطريقة الصينية كمان. يا إخوان هاي بتفتح ترى اللي فوق. خليني أورجيكم. شايفين هذا الريموت؟ تعمل هيك تفتح وبتشاهد النجوم وانت نايم. واو عجيب. خلينا نسكرها. شوف الغرفة. مش طبيعي. الصدمة إنه السعر لهاي الغرفة بهاي المدينة هو هذا. سوشو مش مدينة مبنية حتى تشبه الماضي، المدينة نفسها تأسست قبل أكثر من 2500 سنة، تقريباً سنة 514 قبل الميلاد، ولسه موجودة تقريباً في نفس موقعها القديم. وفي هذا الحي اللي أنا فيه القنوات والشوارع ماشية جنب بعض بنفس الفكرة اللي تشكلت عليها المدينة من مئات السنين، طريق للناس ومجرى ماء بجانبه للقوارب. عشان هيك الناس بسموها فينيسيا الشرق. وأنا بصراحة كنت جاي ومعي صورة جاهزة براسي: جسور، قوارب، بيوت بيضاء، والصين اللي كنت أشوفها بالأفلام وأنا صغير. أصدقائي، أنا بعتبر حالي حالياً دخلت الصين بعد التجوال في أكثر من 3-4 مدن. بس هاي المدينة اللي هي أنا بستنى أشوفها بصراحة، لأنه أكون معكم صريح، أنا مش من هواة المدن المستقبلية، المدن العصرية. يعني أوكي حلوة بس مش إلي، مش مناسبة لي. أنا بحب المدن الصغيرة الأصيلة اللي تحافظ على هويتها، زي المدينة اللي أنا فيها حاليا. المدينة اللي أنا فيها اسمها مدينة سوشو. هاي المدينة عمرها أكثر من 2500 سنة، وبسموها للآن فينيسيا الشرق. ليش؟ رح تشوفوا كمان شوي. بأول 10 دقايق المدينة أعطتني بالضبط الصورة اللي كنت جاي أدور عليها: لباس تقليدي، جسور حجرية، قنوات، وكل زاوية جاهزة للتصوير. شوفوا، أنا ما عندي مكان محدد أروحه هلا. أنا وصلت المدينة قبل ساعة زمن تقريبا، أو قبل ساعتين، وبس بتجول، قاعد بتجول المدينة. عندي هدف من هاي المدينة، بدي أوصل لأكثر من مكان لازم نشوفه مع بعض. بس حاليا خلينا نشوف بس أجواء المدينة والفايب تبعها كيف. هذا الشارع اللي أنا فيه هو أشهر شارع في هاي المدينة، بس أنا جاي أشوف إشي تاني. لكن بعد شوي انتبهت لإشي: تقريبا كل شخص حوالي حامل كاميرا. في ناس جايين بس عشان جلسة تصوير، محلات بتبيع نفس الأشياء،
وكل زاوية عليها دور حتى الناس تتصور فيه. وصرت أسأل حالي، هل أنا فعلا بكتشف مدينة قديمة ولا دخلت موقع تصوير سياحي ضخم وكل واحد فينا جاي ياخد منه الصورة اللي بده إياها؟ وحتى أنا يمكن ما كنت مختلف عنهم، أنا كمان جاي ومعي كاميرا وبدور على صورة تثبت الفكرة اللي موجودة براسي. شوفوا أصدقائي، هذا اللي بيشهر هاي المدينة اللي هي القنوات المائية اللي بتلف حوالين المدينة كاملة، اللي زمان كان التنقل فيها شبه رئيسي عن طريق القوارب. طبعا احنا رح نغوص أكثر في هذا الموضوع، بس أنا بستنى يجي الليل لأنه المدينة بتصير مجنونة بالليل. شوفوا، أنا اللي عجبني في هاي المدينة أول شيء الناس لابسين بشكل أنيق جدا، ولابسين اللبس التقليدي الصيني. تقريبا كثير من البنات هون لابسين هذا اللبس. أنا سألت واحدة منهم، هم جايين بس عشان يتصوروا يعني، بس هاي الفكرة. شوفوا هاي الشوارع الضيقة رهيبة رهيبة، رح ندخلها كلها. شايفين بيهتموا كثير بالتصوير. هذا اللبس واو. شوفوا كيف هاي القنوات المائية كيف رهيبة. ظل ناقصني المشهد اللي كنت منتظره من أول ما وصلت، أشوف المدينة من القارب. الرحلة 40 دقيقة وسعرها 40 يوان، لكن قررت ما أركبها مباشرة. كنت مقتنع إن سوتشو رح تكون أجمل بعد ما تشتغل الأضواء، فتركت القارب لآخر اليوم. شوف أصدقائي، أنا بصراحة بدي أخذ رحلة من هاي القوارب ونلف فيها المدينة. واو. عشان أعرف قررت أترك الشارع الرئيسي وأدخل بين الأزقة من غير خريطة. ما كان عندي مكان محدد ولا كنت عارف وين رح أوصل، وبعد دقائق فعلا ضعت. لكن كل ما ابتعدت عن الزحمة بدت المدينة تتغير. الممرات صارت أضيق، السكوترات تمر من أماكن يا دوب الواحد يمشي فيها، والبيوت مش موجودة حتى تتصور أمامها. في ناس لسه عايشة فيها، والقنوات جزء من حياتهم مش مجرد منظر سياحي. شوف أصدقائي، أنا دخلت بين الزقاق. هاي المدينة كلها زقاق زي هيك. شوفوا كيف خرافي. واو. بمر بالبسكليتات من هون كمان، مش طبيعي. اوكي جو. يا دوب الواحد قادر يمشي هون. هذا جايب الدراجة، هاي السكوتر الكهرباء. وين بتودينا هاي؟ حاس حالي ضعت أنا بهاي المدينة. والله متاهة، والله متاهة. إذا بدك تختصر العالم كله تعال على الصين. يعني عندك مدينة باريس التقليد موجودة، برج إيفل. في مدينة أمريكية كاملة موجودة، في مدينة إيطالية. حاليا أنا شبيهة مدينة فينيسيا الإيطالية كمان. في مدينة ألمانية موجودة كمان حسب ما بذكر. طبعا ما راح ألفهم كلهم تقريبا نفس الأفكار كلهم، بس مميز. بس هاي مش تقليد، هاي مدينة أصلية، مدينة عريقة عمرها أكثر من 2500 سنة، وكانت مدينة غنية لأنها بقلب طريق الحرير كانت. أنا هيك فعلا بتخيل الصين. بعد ساعات من المشي صار عندي هدف أقل فلسفة، ألاقي أكل مناسب إلي. وفي مدن الصين أحياناً ما بيكون عندك عشرات الخيارات، بتلاقي مطعم أو مطعمين وبتجرب الموجود. بس قبل ما نكمل هاي الحلقة يا أصدقائي، بدي أذكركم بهولي فلاي. هولي فلاي شركة اسم تقدر تشتري إنترنت قبل ما تدخل أي دولة. وبما إنه طول اليوم بضيع بين الأزقة، أكيد ما بقدر أسافر بدون إنترنت. راعي حلقة اليوم هولي فلاي بيوفر لك سم بتفعلها قبل السفر، وأول ما توصل بتكون متصل بالإنترنت بدون ما تدور على شريحة محلية أو تدفع رسوم تجوال غالية. تختار الدولة ومدة الرحلة وبتكمل كل شيء أونلاين خلال دقائق.
استخدموا كود معتز عوض الموجود بالرابط في الوصف لتحصلوا على خصم 5%. وشكرا هول فلاي على دعم الحلقة. خلينا نكمل. بلشت الشمس تغيب والأجواء هيك تصير أحلى، بس قبل هيك خلينا نروح ناكل إشي، ندور على مطعم حلال وناكل إشي خفيف وبعديها نكمل حلقتنا. اوكي اصدقائي، لقيت هذا المطعم المسلم عنده اكل رهيب صراحه. كان جايب لي اجرب الدمبلن البيف، دمبلن اللحم، لانه انا جربت الدمبلن اللي فيها خضار لانه ما لقيت مطاعم يعني حلال بتعمل دمبلن، وطلبت شويه شغلات هيك طيبه. هلا بورجيكم اياها. وصل اول طبق اللي هو طبق لحم عجل، وشكله لذيذ والله، شكله لذيذ. خلينا نجرب نشوف. أول شي نجرب اللحم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. نشوف الفطر. هذا مشروم، خلينا نشوف كيف. روعة بصراحة. ما بدي نودلز، من أول ما وصلت وأنا باكل نودلز. حابب أجرب شغلات جديدة هون، بس لأنه أنا كنت مضطر يعني، لأنه ما في مناطق ما فيها إلا مطعم واحد حلال أو مطعمين، فمضطر تاكل من عنده يعني. شو بيعمل لازم تاكل. نجرب نحط من هذا الصوص. اتوقع صوص السمسم الحار هاد، نحطه شوي صغير، بلاش يكون حار كثير، بهدلنا الدنيا. رجع رجع رجع. خلينا نجربه كيف مع الصوص. مش حار كتير والله، لذيذ. بدي تغيير والله. النودلز مش كل يوم النودلز يعني بصراحة. اوكي اصدقائي، وصل الدمبلين. وكمان هون اشي اساسي عندهم سياخ الكباب، الغنم، بهي المطاعم المسلمة. طبعا رهيبين، هم رهيبين. حاول يعزم علي اكل تاني، انا طبعا حكيت له طلبت اكل كتير اصلا ما راح اقدر اخلصه، بس خلينا نجرب الدمبلين. خلينا نشوف الدمبلين نغطسها بالصوص هذا. بسم الله. طيبة والله، طيبة. أطيب من اللي جربتها اللي هي الخضار، أطيب بكتير هاي. أوه ماي جاد يا اخوان، بتذوب ذوب بالتم، بتذوب ذوب بالتم. ثواني بتكون دايبة. صوص السمسم هذا مخليها رهيبة. راح احط لكم على فكرة موقع هذا المطعم واسمه، راح اصور لكم اسمه من برا احسن، او لا اسمه ما راح تستفيدوا، راح احط لكم موقعه ان شاء الله بس اتذكر بالمونتاج. اقسم بالله الدمبلين بفوز. لما رجعت على مكان تذاكر القارب لقيتهم مسكرين، والساعة تقريبا 7:30. غريب انهم ما بيشتغلوا بالليل. لما رجعت على مكان تذاكر القارب لقيته مسكر، مع انه الساعة الان 7:30 تقريبا مساء. غريب انه ما بيشتغلوا بالليل. الموضوع ممكن يبين بسيط، لكن من الصبح وانا ببني نهاية اليوم حول هاي الرحلة كنت بتخيل القارب، الأضواء والجسور وهي تمر من فوقي، وفجأة أهم مشهد خططت له انتهى قبل ما يبدأ. شايفين؟ ما في قوارب بالليل. فاجأت والله. غريب والله، مع انه اجواءها بالليل مع الإضاءة هاي. بيحكوا انه مش آمن بالليل، مش عارف ليش مش آمن. غريب. وقتها بصراحة انزعجت، لكن لما رجعت شفت المشاهد اللي صورتها فهمت انه فشل القارب يمكن كان افضل اشي صار بالحلقة. لاني لما بطلت اركض ورا اللقطة اللي رسمتها براسي بدأت اشوف المدينة الموجودة فعلا قدامي. بالليل سوتشو ما صارت صاخبة زي مدن كتير زرتها، بالعكس صارت اهدأ. انعكاس الضوء على الماء، الناس وهم راجعين، صوت الخطوات فوق الحجر. لأول مرة بهذا اليوم ما كنت بدور على دليل يثبت إنه هاي الصين الحقيقية، كنت بس أمشي وأشوفها مثل ما هي.
بتعرفوا والله بتذكرني بمدينة هوي أن الموجودة بفيتنام، بوسط فيتنام تقريبا. رحتها قبل تقريبا سنة. اللي ما شاف الحلقة يرجع يشوفها، رهيبة والله. كان ممكن أطلع من سوتشو هون وأنا مقتنع إنه كل قصتها قنوات وأزقة وصور جميلة، لكن قبل ما أغادر قرأت عن مكان ما كان موجود بخطتي أصلاً، مكان اسمه تلة النمر، وفوقها برج صيني مايل أقدم من برج بيزا نفسه. كان ضايل عندي يوم واحد، فقررت أروح أشوف إذا كان قصة سوتشو أعمق من الصورة اللي جئت عشانها. صباح الخير أصدقائي. قبل ما أطلع من هاي المدينة حكيت لازم أورجيكم هذا المكان وهذا البرج. بصراحة أنا ما كنت أعرف عنه، يعني قرأت عنه الصبح لأنه أنا كنت جاي على المدينة بس عشان أشوف القنوات المائية والمدينة اللي بتشبه فينيسيا طبعا اللي موجودة في إيطاليا. بس اكتشفت إنه في مكان وفي برج بيشبه إيطاليا أكثر، بيشبه برج بيزا الإيطالي المشهور. بس اللي قرأت عنه إنه هذا البرج عمره أكثر من 2500 سنة، وهو مايل، أنا بتفرج عليه حاليا، هو مايل تقريبا نفس ميول، أو ما بعرف، أنا ما شفت برج بيزا على الواقع بس بالصور يعني تقريبا هو مايل بنفس الميول. ما بعرف إذا راح أبين على الكاميرا، خليني أورجيكم إياه. واو شوفوا يا إخوان، رهيب رهيب رهيب. تايجر هيل مرتبطة بتاريخ سوتشو من أكثر من 2500 سنة، لكن البرج اللي فوقها جاء لاحقاً. البرج الحالي اكتمل سنة 961، يعني عمره أكثر من 1000 سنة، وأقدم من برج بيزا بأكثر من قرنين. ارتفاع البرج تقريباً 50 متر، وقيمته منحرفة عن مركزها أكثر من مترين، وبرغم الحروب والزمن ومشكلة الأرض تحته ظل واقف كل هاي القرون. الغريب إنه البرج اللي وراي أقدم من برج بيزا المائل، عمره أكثر من 2500 سنة. أتوقع أغلب الناس برا الصين يمكن ما بيعرفوا عنه. خلينا نحاول نقرب أكثر على البرج. بس طبعا القنوات المائية موجودة بكل مكان بهي المدينة، لأنه زي ما شفتوا امبارح هاي المدينة أصلا يعني قائمة على القنوات المائية كانت. شوفوا اقسم بالله يا اخوان المكان مش طبيعي، يعني انا شفته على الصور مباشرة تحمست طبعا وطلعت، بس ما تخيلته بهذا الجمال. طبعا راح احكي لكم قصته، انا قرأت عنه شوي. اوه مكان رهيب والله، المكان جميل يا اخوان. واو شوفوا شجر البامبو الموجود هون، رهيب. انا مش جاي اشوف شجر البامبو، بس والله لفت انتباهي بصراحة، حابب اتصور عنده. اخذت صور حلوة راح انشرها على انستغرام. اوكي خلينا نطلع لفوق ونشوف البرج عن قرب. انا زي ما حكيت لكم والله ما قرأت كثير عن الموضوع، يعني قرأت هيك شوية معلومات بس ما بعرف ايش هذا المكان اصلا. انا اسف، بس بالمونتاج رح احاول احط لكم معلومات حلوة ان شاء الله، بكون قرأت اكثر عن الموضوع. طبعا الافضل اللي بيجي على اماكن زي هيك واللي بحب هاي الاماكن ياخذ معه قايد من نفس المكان، بس انا مش من النوع اللي بحب اخذ معي قايد بصراحة، بحب اروح استكشف لحالي وما اتقيد بحدا ولا بوقت. اوه والله الصعود جامد لفوق، الصعود جامد، الدرج طبعا مش طبيعي. وصلت المكان يا اخوان، وصلت البرج، خليني اورجيكم اياه، رهيب. بس مش مبين ميوله من هون. يعني مبين مايل هو،
بس لما تكون بعيد ببين أكثر. البرج اسمه باغودا، والمكان هذا اسمه تلة النمر أو تايجر هيل، وطبعا تسمى تايجر هيل لسبب راح أحكي لكم عنه كمان شوي. البرج انبنى كبرج ديني زي أغلب الأماكن اللي انبنت في هذا المكان أو في هاي المدن قبل آلاف السنين، والبرج كان مكان تأمل وعبادة بالنسبة لهم. بس الاشي اللي خلاه مشهور مش رمزه الديني بل ميلانه. البرج مائل من مئات السنين ولساته واقف. زمان تم دفن ملك صيني قديم في هاي التلة، وبعد دفنه مباشرة ظهر نمر أبيض على هاي التلة. حسب الرواية إنه ظل موجود النمر يحرس هذا المكان، وبسببه سميت هاي التلة تايجر هيل. وحتى اسم تلة النمر أجا من قصة أقدم من البرج. بحسب الرواية المحلية دفن هون ملك مملكة وو، وبعد 3 أيام من دفنه ظهر نمر أبيض فوق القبر وكأنه يحرسه، ومن يومها صاروا يسموا المكان تلة النمر. شوفوا حاطين صورة النمر هون اللي هو رمز لهذا المكان، النمر اللي كان يحرس القبر تبع الملك. شوفوا هو أصلا المكان مرتفع، يعني جاي فوق تلة أو فوق جبل عالي بكشف المدينة كاملة من هون. شوفوا الجسر كيف غريب، هذا الجسر موجود هون. خليني أورجيكم كيف من تحت. واو غريب، ليش الفتحات هاي موجودة فيه أصلا؟ حلو لما توقف وتشوف اشي وتصوره، الكل بيلتم عليك وبشوف شو ايش بتصور، شو الاشي الغريب اللي بتصور فيه هون. خلينا نلقي نظرة هيك على المتحف، اتوقع متحف هذا. يا لا هذا زي جيفت شوب. بشوفهم بيلبسوا كثير من هاي الأساور، شكلها إلها رموز دينية عندهم. شوفوا الأسعار فلكية لهاي الأمور عندهم هون. شوف كيف بتعبدوا. شوفوا كيف عجيب. كل هاي آلهة عندهم، كل واحد برمز لإشي والعياذ بالله. ما خلت إله إلا سلط له هاي. لا إله إلا الله.
اوكي اصدقائي، ما اتوقع انه في شيء ثاني اورجيكم اياه بهذا المكان. ببداية اليوم كنت أقسم الصين لنوعين: مدن مستقبلية مبهرة لكني ما كنت أحسها الصين اللي براسي، ومدن قديمة كنت أسميها الصين الحقيقية. لكن سوتشو ما أثبتت لي إنه الصين القديمة حقيقية والمستقبلية لا، أثبتت إنه الفكرتين ناقصات. بنفس المدينة شفت أماكن حديثة وسكوترات كهربائية تمر بداخل أزقة عمرها مئات السنين، ناس تصور باللباس التقليدي على أحدث الكاميرات، وبرج مائل واقف من أكثر من 1000 سنة. أنا جيت أدور على صورة من الماضي، لكن المدينة علمتني إنه الصين مش صورة واحدة، ومش لازم تختار بين تاريخها ومستقبلها. يمكن أنا ما دخلت الصين لأول مرة في سوتشو، الصين كانت موجودة بكل المدن اللي مريت فيها، لكن هون لأول مرة أنا بدأت أشوفها بطريقة مختلفة.